السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هنركب النهاردة ان شاء الله في اللانسر الشارك كاشة شاشة 10 بوصة مربع. هتشوف ازاي يعني ايه 10 بوصة مربع. انا بحب اركب الحاجات المميزة. بصوا منظر الكاسة الاول اللي فيها الزراير بايظة وكاسة الاصلي الزراير بايظة هنغير له شكل الدنيا خالص. تمام. شوفوا بقى هنركب الكاسيت الجديد ازاي. شاشة 10 بوصة مربع، او بمعنى صح الشاشة اللي واقفة. ادي الشاشة اهي شايفين واقفة ازاي زي العربيات الحديثة. وبتاعتها احنا مش معدلين فيها حاجة، ده هي بتاعتها كده. شاشة 10 بوصة مربع. شايفين الشاشة واقفة ازاي اهي. رامات 2 جيجا ومساحة 32 مكتوب عليها اهي. رامات 2 جيجا ومساحة 32. تمام. وده شكل العلبة V5. تمام. هي مربع مش تاب، التاب يبقى بالطول. هي شاشة مربع، حاجات لسه نازلة جديدة. تمام. اهي رامات 2 جيجا ومساحة 32 جيجا. احنا كده فكينا الكاسيت. فك الفبراية والدرج والفريم ونفك الكاسيت. 4 مسامير في الكاسيت اهم، 4 مسامير هنفكهم عشان نطلع بالشاشة القديمة. ادي الفيشة او الايزو. تمام. ودي وصلة السب ووفر او فيديو اوت وفيديو ان. لازم يركبه في كل شاشة، الكلام ده لازم يركبه. والجي بي اس ووصلة الفلاشة. وساعات الكاسيت يبقى فيه 4 فلاشات، في فلاش كاسيت يبقى فيه فلاشتين على حسب. تمام. وده وصلة الكاميرا اهي، وصلة الجي بي اس اهي الكاميرا. ودي وصلة الفيديو اوت او الفيديو ان. وصلة صب وفيش على فيش زي ما انتم شايفين اهو. مش بنقطع حاجة ولا بنسلخ حاجة. فيشة على فيشة. انت ما بتلعبش في اي حاجة. تمام. والاري الموجود طبعا مفيهوش اي تعديل. وده شكل الشاشة اهو بعد ما ركبنا الهوايات بتاع التكييف والانتظار. كده احنا كملنا منظر الشاشة. والكليبسات بتحوش من هنا تحط هنا، تحوش من الفريم القديم تحط في الجديد كله. بس طبعا معاك حاجة معدن تكون رفيعة عشان خاطر ما تعورش الكليبسات. تمام. كده هنحوش اللزقة بتاعت الشاشة اللي جاي بيها. شايفين منظر الشاشة حولت منظر العربية بصراحة. شاشة كبيرة كبيرة مش صغيرة يا جماعة. الشاشة دي كبيرة والله خالص. منظرها تطلع بقى عربية كده وتبص عليها من بره. شاشة محترمة بصراحة كبيرة. وصورتها والريزولوشن بتاع الصورة كويس. تمام. طبعا انا بجرب الشاشة كده. انا شغلت الميرور لينك من غير بلوتوز وانا بصور اهو
صورة الموبايل طالعة في الشاشة. ودي الكاميرا، كاميرا دبل بيز اهي. ودي وصلت الكاميرا، كاميرا سعرها معقول ووصلت اتش دي مش وحشة. الكاميرا دبل بيز كويسة، لكن في حاجات اعلى طبعا، معاك لغاية 500 جنيه في الكاميرا. ودي شايفين منظر الكاميرا بعد ما اشتغلت طبعا مع الشاشة الكبيرة. منظر في منتهى الجمال على الكاميرا مع الشاشة الكبيرة يا جماعة في المنظر الشرقي. طبعا دي الوصلات، طبعا كل ده هيركب، حتى لو مش هنشغل حاجة لازم كل الوصلات تركب عشان خاطر مفيش حاجة تضيع. وطبعا نودي على MP3. ودوت زي ما انتوا شايفين جوجل بلاي. خش على جوجل بلاي زي ما قلت لكم قبل كده. الشاشة اللي مصدرها كويس بتخش على جوجل بلاي على طول، ولا تطلع بره ولا حاجة، تدخل جوجل بلاي يخش معاك. دي لو الشاشة مصدرها محترم. لكن في شاشات تاني كده تخش على جوجل بلاي تروح طالعة بره، تبقى دي شاشات مصدرها مش تمام. كده احنا بنخش على جوجل بلاي اهو. تجيب طبعا على طول اليوتيوب، لازم، عشان اليوتيوب يا جماعة تبع جوجل، او بيخلي بمعنى صح يعني هو اقرب حاجة لجوجل، بيخلي الجهاز يتشاف يتسيستم مع جوجل. ده اللي اقدر اوصله لكم يعني. لكن هي برنامج تاني مش زي اليوتيوب، لان اليوتيوب حاجة عالمية فبيبقى لها اساس في جوجل. فانت لما تخش عليها يبقى انت كده قصتك متسيستم مع جوجل. تمام. اديني بسطت لكم الموضوع كده. احنا حدثنا الجهاز وشغال اهو. طبعا جت مكالمة، وده فيديو من القناة، فيديو من قناتي على اليوتيوب اهو شغال، مفيش تقطيع ولا تهنيج ولا اي حاجة. شاشة رامات 2 جيجا ومساحة 32 جيجا اهو. واتغير على فيديو تاني، مفيش تقطيع ولا تهنيج ولا يطلع برا ولا الكلام ده. وده اليوتيوب الطبيعي اللي انت ممكن تغير الخلفية بتاعته تخليها سودا اهو، كأن شاشة سمارت بالظبط. طبعا دي فيديوهات القناة. كل ده بنجرب عشان نتأكد ان الجهاز شغال تمام، مفيش اي تهنيج ولا تقطيع. اهو. وده الهوم سيتر اللي خلاني عملت القناة. انا قلت ارفعه على اليوتيوب بدل الفيس عشان خاطر اشوف رأي الناس صح، ولقيته في تجاوب بين الناس معايا في الهوم سيتر ده، فقلت اكمل في القناة بقى. تمام. وده فيديو تبع الشاشة موجود على الشاشة، ما نزلناهوش، ده هو موجود في الشاشة. طبعا الصورة 1080 زي ما انتم شايفين النقاء. شاشة 10 بوصة مربع. شايفين منظرها في العربية، بس برضك الصورة غير الحقيقة يعني. انت لما تشوف حاجة بعينيك برا قدام عينك غير لما تشوفها في الفيديو. شايفين المنظر الجميل بتاع الصورة. ودي الكاميرا اهي. يعني انت الشاشة دي بتغنيك انك تجيب مخدعين خلفي، لان الشاشة كبيرة فطبعا اللي ورا هيشوف، لانها طبعا في النص فحتى اللي ورا هيشوف معاك.
احنا كده بنختار العلامة بتاعت العربية لانسر. عشان يبقى الشغل صح لازم تختار العلامة، عشان لما تقفل الجهاز وتفتح تمام تظهر علامة اللانسر قرش. جميع الماركات اهي، وزي ما قلت لك قبل كده ان الشاشات دي اتغيرت عن الاول خالص. احنا كده اخترنا العلامة اهي، لازم ندوس سيف عشان خاطر تتسيف معانا. بعد كده سيفت تمام. كده احنا بنظبط بعض الاوبشنات. الصوت اثناء الرجوع للخلف ممكن تظبطه يشتغل او ما يشتغلش. يعني انت بتجيب مارشاليه ممكن الصوت يشتغل او يقطع تمام، وممكن يوطى معاك 3 حاجات اهو. يعني ممكن الصوت تلغيه خالص مع اثناء مارشاليه، وممكن تشغله عادي او ممكن توطيه او تعليه براحتك. انت بتتحكم في كل حاجة. ودي مساحة الجهاز اهي، الرام والمساحة الداخلية، عشان تبقى كل حاجة باينة قدامكم اهي. انت كده حاطط شاشة سمارت في العربية، مش شاشة عادية اهي. ومعانا صاحب العربية الأستاذ علي محمد. ركبنا الشاشة معانا الأستاذ علي محمد أحمد صاحب العربية وصاحب الشاشة، وركبنا الكاميرا عليها. أستاذ علي يا باشا ايه رايك في الشاشة اللي ركبناها 10 بوصة؟ 100 الحمد لله، والصورة نقية جدا وتسلم ايدك. انت يعني ما شاء الله مخك عبقري في الكمبيوتر وتظبيط الشاشة. حبيبي يا باشا تحت أمرك. تظبيط 10/10 وشغل. والكاميرا شغل 100 والكاميرا الخلفية تمام التمام. مبروك عليك، شغل مظبوط جدا. تسلم ايدك. ألف مبروك يا باشا. تسلم ايدك. تسلم ايدك. ودي كانت الشاشة تاب 10 بوصة في لانسر شارك. كان معكم محمد ADG.